السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم وقناتي كوكو الشيف. النهاردة هنتكلم عن تخزين ورق العنب، وهنتكلم عنه باستفاضة وأنواعه وإيه النوع اللي يصلح للاستخدام. طبعا معايا النوع البلدي. أول حاجة من الأنواع اللي هو ورقته بتكون خشنة شوية وكمان سميكة عن الورق العنب الأسود، وطبعا بيعتبر من ألذ الأوراق، وكمان بيكون جواه حموضة عالية. انا بفضل عن نفسي الورق اللي هو ورق العنب اللي هو البلدي ده. طبعا عندنا نوع تاني اللي هو العنب الزيني، هو شبه اوراق العنب الاخضر، ما يفرقش كتير عنه، ولكن بملمس ناعم وسماكة اقل من العنب البلدي، وكمان ما بيحتاجش وقت طويل في الطبخ. النوع الثالث اللي موجود عندنا هو العنب الامريكي او القرقشان، حسب ما كل بلد بتسميه. بتكون الورقة بتاعته مستديرة ورقيقة، ونسبة الحموضة بتاعته بتكون قليلة، وطبعا ده من اسهل الاوراق في الحشي، لان ما بيكونش في الورقة فتحات كتير، وده كمان بيسهل علينا. والمشكلة بقى بتاعته انه مش لذيذ قوي. فانا عن نفسي انا بفضل الورق العنب اللي انا اجيبه وعايزة اخزنه اللي هو العنب البلدي، يعني العنب البناتي اللي احنا عارفينه. فده كان الفرق ما بين الثلاث انواع او الاربع انواع اللي موجودين في السوق. وهحط لكم في اخر الفيديو ازاي تفرق ما بين ورقة التوت وورقة العنب وكمان ورقة الفراولة. التلاتة دول بيكون شبه بعض قوي، ومن السهل ان احنا نغلط في تنقيتهم، لان هما بيبقوا كتير في السوق: ورق التوت، ورق العنب، ورق الفراولة. تمام، يلا بقى معانا علشان نشوف احنا فرزنا الورق ده ازاي، وهيقعد معانا قد ايه، وسواء هنحطه في التلاجة او بره التلاجة. انا جاي لكم النهاردة بطريقتين مختلفتين، واحدة جوه التلاجة وواحدة بره التلاجة. وزي ما شفتوا معانا كده في الفيديو، انا عملت مهرجان. جبت شوية ورق عنب، يعني جبت طبق بحاله كبير كده، وقلت ان انا لازم افرز طبعا قبل انتهاء السنة. عندي طريقتين اللي عايزاكم تكتبوا لي تعليقات كتير اللي جرب طريقة منهم عملت معاه ولو في طرق تانية يا ريت تقولوا لي عليها. اول طريقة عندي انا، طبعا انتوا شفتوني وانا قاعدة برص ورق العنب كده بالجذور بتاعته بالعيدان بتاعته دي، وعمال بقى اربط زي ما كأنها بتتباع في السوق، وكل شوية مع بعض كده واربطها بالعروق بتاعته. العروق دي عايزة اقول لكم بتدي مزازة جامدة. طيب انا عملت بقى؟ انا جبت الشوية اللي انا مربطوهم بالعروق ديت، وابتديت ان انا كده اجيب منديل وامسحهم من الترابة والعفر اللي بيبقى عليه، ما حطيتش عليه مية. تمام، والشوية وعملت شوية تانيين برضو قطفت العروق بتاعتهم، وهقول لكم دلوقتي انا هعمل ايه. اول طريقة معاكم انا عملتها، ابتديت كده ان انا اجيب اكياس تلاجة، وكل شوية انا رصاهم مع بعض. طبعا انت اربطوهم باستك فلوس، اربطوهم بخيط موجود عندك انت وراحتك حسب اللي متاح عندك. دلوقتي انا ابتديت كده اعمل كل شوية على قد الطبخة، وابتديت كده احطهم في كيس تلاجة، وهقفل القفلة دي تكون قفلة محكمة، يعني بحيث كده ان هي ارميها على الارض تبقى زي الحجر. هتبصي هتشفطي الهواء اللي جوه، هتطلعيه، هتخلي الكيس كده لما تيجي ترنيه على الارض يرن معاكي زي ما انتوا شايفين كده. هعمل معاكم طبعا كذا واحدة وهنشوف مع بعض. طبعا الطريقة دي طريقة كويسة، طريقة انا جربتها. انا ما نزلتش الفيديو ده غير لما جربت، قعد عندي مدة جامدة. يعني انا مفرزة ورق العنب دوت من شهرين 3 فاتوا، واستعملته، وتقريبا يعني ابتدى يخلص من عندي، وهعمل كمية تانية. انا كنت بعمل طبعا للتجربة، لان انتوا زي ما انتوا عارفين انا ما بنزلش اي فيديو غير لما بكون مجربة مرة واتنين وتلاتة، لان انتوا امانة عندي. فانا لازم اوصل لكم المعلومة تكون
يعني جاية من مصدرها الموثوق. طبعا انا كيست معاكم شوية دول وهنعينهم في التلاجة على وضعهم كده. انا حطيتهم في باب التلاجة. الجزء التاني بقى اللي انا شلت منه العروق ده انا هخزنه زي ما هتشوفوا معايا دلوقتي. طبعا انا ابتديت اجيب ميه كده، ميه ما فيهاش اي حاجه، ميه عاديه خالص، وابتديت ان انا اغسلهم غسله محترمه. انا هنا مسرعه الفيديو لكن انا غسلتهم غسله محترمه، وهبتدي اسيبهم علشان ينشفوا مع بعض كده ويتصفوا. وهقول لكم الطريقه الاولانيه اللي ما تحطوش فيهم ميه، ما يبقاش فيه ريحه الميه نهائي لدرجه ان انتي مش هتغسليه. تمام، لازم تتأكدي ان ما يكونش فيه ميه. ولو طبعا حبيتي ان انت تغسلي، احنا كده كده هنطلعه وهنحطه في ميه مغليه، ميه بخل مغليه، وكمان هنبتدي ان احنا نغسله قبل ما نستعمله. هنا الطريقه ديت انا نشفته وهسيبه كده يصفى، وبعدين هجيب عندي برطمان يكون متعقم. طريقه التعقيم ان انت بتشغلي النار وبتحطي كده البطرمان عليه، ويستحسن يكون البطرمان اللي انت هتخزني فيه، علشان احنا هنخزن برا التلاجة، لازم يكون ازاز، برطمان ازاز. انا الطريقه دي طريقه المحلات اللي احنا البرطمان، عارفين البرطمان اللي بنروح نشتريه من السوبر ماركت بيبقى بمبلغ مهول، هنعمله معاكم دلوقتي. وبرضو انا قعدته معايا الفتره، برضو فتره كويسه، وبرضو عن تجربه. ولما هاجي هفتحه معاكم ان شاء الله كده هنزل لكم بفيديو وهنعمل مع بعض وهنحشيه وهيبقى زي الفل باذنك يا رب. هبتدي كده هاخد كل شويه كل مجموعه كده مع بعض، وهبتدي ان انا الفها رول، وهزنق الرولات ديت جنب بعضيها بحيث ان ما يكونش فيه فراغات في البطرمان نهائي. وهاخد طبعا الشوية المتبقيين وهحطهم على وش البطرمان من فوق. طيب انا هقفل وش البطرمان ده بايه؟ في ناس هو اساسا في الاساسي يعني احنا بنجيب البطرمان ده بيكون عليه حاجة كده من فوق. الحاجة دي طبعا لازمتها ايه؟ لازمتها ان هي بتغطس الورق لتحت علشان المحلول يطفي لفوق ويمنع اي بكتيريا تخش. طيب انا هعمل معاكم ايه؟ هتشوفوا دلوقتي انا هستعمله ازاي. تقريبا هنا كده البطرمان بتاعي خلص. تعالوا نعمل المحلول بقى اللي هنحطه فيه. معايا كوبايه من الميه، حطيت عليهم مقلعه من ملح الليمون ومقلعه من ملح العادي ويا ريت يكون خشن، وكمان مقلعه من السكر، ودوبتهم مع بعض وحطيتهم في البطرمان شويه شويه لحد ما كل المحلول يطفي على الوش. طبعا المعيار دوت بيكفي عندي البطرمان ده بالظبط. ده يعني يعتبر مقادير بطرمان قد اللي انتوا شايفينه ده. دلوقتي بقى انا هحط الوش دوت لازم يتكبس من فوق علشان ما يخشش هنا اي بكتيريا او اي حاجه. فطبعا عندي العيدان ديت اللي انا شلتها، وهبتدي كده ان انا اكسرها واحطها. ده طبعا هيديني طبعا مزازه غير بتاعه ورق العنب، لان طبعا معروف ان مزازه ورق العنب بتكون في العيدان بتاعته، فحرام تترمي. وزي ما انتوا شايفين هتأكد طبعا ان البطرمان بتاعي غطاه كويس وبيكون غطا حديد، والبرطمان لازم يكون ازاز. ده طبعا من علامات نجاح اللي هو ورق العنب المخلل ده. وهبتدي بعد كده اخده على النار وفي ميه سخنه بتغلي هحط البطرمان بتاعي وهبتدي اقلبه شمال ويمين وتحت وفوق لحد ما ورق العنب بتاعي الاحظ ان هو ابتدى انه يغير اللون بتاعه. ده طبعا علشان نحصل على الطاقة اللي احنا لما بنيجي نفتح اي بطرمان عندنا سواء صلصة سواء ورق عنب لازم نسمعها. فلازم تسمعي الطاقة بتاعة البطرمان دي وانت بتفتحيه. المية المغلية هي اللي هتعملك الطاقة اللي هي بتبقى موجودة دي. وبس كده، ده كان الفيديو بتاعنا بكل تفاصيله. وما تنسوش ان انا هحط لكم في اخر الفيديو الفرق ما بين ورق الفراولة اهو معاكم اهو، وكمان ورق التوت، وكمان ورق العنب موجود كل تفاصيله. وعايزة اقول لكم لو وصلتوا لغاية هنا ما تنسوش اللايك والشير والكومنتات الكتير، والسلام ختام.